أزول السلام عليكم ايثما سويثما جنو أزول ضم قران. الناس هاد المصاوات عاوذا كيثمثنا بالأخص قد فيديويا ونيتاتي تنصبار العائلات المختطفين مش تغازري مع تجينا غاو عشي قبري غنسر رخباني باللي اش تجيدني حكمني الفاسد باللي ود يا خوشا يثمثنا غيتجان ذي السجون الظل والعار مش اني غاتجينا اني غيثما سويثما وترجم والو زي الملكه ونيتاتيت وزيست ترجم والو وزيست ترجم والو سمي زيست غترجم زكواني تاتيت عمود القمح في الترهيب الأخصة يريفيين تسمى ورنغاق في الدارك العائلات النغ هاك المختطفين النغ بالأخصة يما تنغزو ليخا مارد العائلات المختطفين النغ نشتيش غسر وعد المختطفين النغ لوعد العائلات نسن اقسم بالله العلي العظيم ما يمان ذور غثة شو من قاغي يثمسو يثما الطاسني وذن قارش الله والسور شيخ الملك والسور شيخين زين هار تساون تا يثما حنو اسمو يثما حنو وني ذا غاينين والسور شيخ الملك واخا يما حنو ذا يدي الجين واخا يما حنو ذا يدي الجين ادو ذك زيرو ما يمي ذمانا يتجذر حقا يثما سويثما ذا الملكة وذا غي نقن ذواني تاتيت يوشين 20 سنة يثما ثنغ رجدود الوانيتين الملكة وانيتاتيت ذو النين غير رجدود النغ ذو النين تحالفنا كالاستعمار تسمى نهار وجه من غنسخارق خيوية مني غيثما سويثما يا تجينا قبري غير غيفغر خبايا وانيتاتيت بلقاه ياخو دي هاد ياخو مسامحة يثما سويثما تنقضى عن الكونيكسيون وانيتاتيت والسميم تنقضى على الكونيكسيون نورمال عماس هو يقضي على الكونيكسيون ستتمتكم شويه بارطاجي ميمي وذي الرساله الامهات النغذي ذي يعرف الامهات اللي مساكينه ثير يتغطرجنت نهار لعل وعسى سفحني المجرم النادي يا خويا يثمثنغ ولكن تاني انت السفاحه واني تاتيت ودي يا خويا يثمثنغ غير لا ما راياك عن ونشي نستنفار وان مولاي موحد ويارك عن وعما صنعك عن الشين ونشي يثمثنغ العائله تنسن اقسم بالله العلي العظيم يمثل نعذا شامين قاق تغنساور دخل الملك النيه يثما سويثما مارا نسنيت نتاين غير رجدود النغ رجدود النس نوا غير رجدود النس قيت كما راسمين يقيم ولكن قارس لا نقارس لا انشينا كنغذاني تاتيت اقسم بالله العلي العظيم واخا على على حساب ارواحنا ما نسمح ذي عريف الني وما نسمح ذي المختطف الني ما يبقى ونسمحش هذه المختطف هي ثما سويثما انت المختطف مري خصها ياكع مري خصها يفغ يفغد مرمي ولكن تاينينا لا إنا ذا يون مولاي محمد يا ثما سويثما إنا ذا يون مولاي محمد إنا وياكع نشا بونصار ذي ثما ثنغ الرفاق النس مارة قد تفغد غبارة قارش نشين منايا تو مستعدين ماشي مسكين عزي حمد هاد تجينا نقارس عزي حمد نتحياش خشاجة يا نش نشي نمارد طاروان نشي نمارد الزفزافي نشي نمارد جلول مارد حمجيق مارد المختطف شو من قازي المنبارة نقاذا عزي حمد خشاجة عنس نقارس خاتشي زوليخا بالعكس شمي خصها تفاحظ نقارس يمس المختطف بالعكس شمي خصها تفاحظ ميمي غتفاحظ تجي الدرع الزريفيين تجي مدي الاشاويش هو يعكعني الفساد هو يعكعني النظام هو يعكعني النظام واني تاتيت شو من قاغ يخصها تفتخام نشي نتفتخا سي حنجانه نتفتخا زي تكني كامهات اذا غادي يجين الابطال يضحى نخدمها ثاني تاتيت ورا نشي خصها خاص نضحى ما غامين عنا نشين ما غنشين الملائكات نضحى خدماثا ونشي نبقى نتقل اتصالات ماره يثما سويثما هذا مثيني غا غاد ندور ان شاء الله بقوه ماره وني غاتجيش الحزازه ماره وني غاتجيش نوينات نقاري فوق كل اعتبار وذا غي نقن محمد 60 قانغ عاد انت تذايا ويا عاد انت من غياك يا ويا عيب وعار خانغ يخس ونسى كيشا القيمه وريفيق التهوى غاج المستنقع وتجيبو التني ما من ذا مني غيثما سويثما ايثما ثنا عما صداكان ما يمي ينو من نسل القضيه راه نشيني خصنا انا من نسل القضيه باخلاص
أنا بدا كيتماثنغ أنا بدا كعرف النغ وني تاتي الواجب النغ يثما سويثما وجو سيدي خون الأستاذية ورنغي دقو زي حارق ولك تاني صامدون اقسم بالله العلي العظيم ولولا على ارواحنا ما نسمح ذي ثماثه ولا ما نسمح ذي المختطفه يا ثما سويثما ان شاء الله خمي غيعذم انايا غنتصل كيثماثنغ مره زي اوروبا تكمر تقاذي مره يا ثماثنغ وجن التحيه خالصه يوماثنغ التيجاني المخنوزي زي المنبره واني تاتي مسكين يتكتي زمار نسي اتصلك الدراري اتصل مره يا ثما قويضان غي نقن قنسن مره ويضان غي نقن نسن مره ويضان غي نسن مره ويسجلنا يا ثماثنغ ويسني وشي 20 سنه نحبس نشنا يا ثما سويثما يخص نجل حزازات غطاف انقاري فوق كل اعتبار انقل المختطف خوش تجي في النغ شو من قاغيه ثما سويثما هذه عديال الفيروس واني تاتيت قومت غير نقيم ذي ثوذرين الفيروس شان ذوير غا ثوذرين قاشن عماسوان ذوير غا ثوذرين ما يمين نوشا القسم نومنس القضيه نومنس الدراريه يتجن ذي ستجون الذل والعارخان غي ضحان الشين وخومي ضحان كنيو مره وازم ما ذي سنسمح يا ثما سويثما قاست غير خويا النظام واني تاتيت الفيروس واني تاتي تذن غي استيفغا تدعث غادي عذو غا الفيروس واني تاتي تيث ما سويثما اقسم بالله العلي العظيم غادي نفغ الشوارع بكثافه انسمو القوى النغ يزي غنقاوم النظام واني تاتيت وازاس نتنفكيشا لا النظام لا وني حكم طماثنا يا ثما سويثما غادي نذور غا وني حكم طماثه كنشقى نيخ تاع الجنه واني ذا غينين والسوارخ المالك نغوا تجبد المالك والله ما خاص عكر غيث ما سويثما والله ما خاص عكر ما يمي مرة تقامي والسوار شادي الملك وتجبد مشى الملك اتفنت نفاق ذاني تاتي تخياويه اتفنت حش ذاني تاتي تخياويه اتفونو من شاص القضيه اتف باللي انت تعرف باللي النظام واني تاتي من دان غيتق الملكه من دان غيتق اتف ناض الزيس ونشنو الزيس ناض الطيشه عماس الزيس ناض زمين تق الملكه واني تاتي زمين دان غي نقزير بدا يعجبهم الحريه ما سويثما يعجبهم الحر يمطوني الامهات مساكينه نهارا نهار كمر تراجانت لا حول وعسى داخوني ثاونغ والجين من واقين مساكين ومع العلم العائله مساكين بانوا جالدتونا مش حديث كان مش حديث خون مش حديث سيور مش حديث كين السب الشتم نهارها قاين ولك تايني العائله ثاينه يدج الابطال الاشاوي ساينه وليس نسمح شان الشين ما نشين ذا يون مولاي محمد وذي سنسمح شاه العائلات النوام العائلات النغ المختطف النغ رتيني ذي مثنغ باباس المختطف رنت بابات نغ نسيت ما سنت الصبار نقارس خساتيري اقوياء مش كي نسن مره بالعكس خصها تفطاخانت خصها تفاحنت باللي زجي مدقان يا ريازن دقا الابطال إذا تزنن إذا من مولاي محمد نجدود نغي قوم ثماثة يوزن نخلي استعمار العكس يا ثما سويثما العكس أي مثنغ بابا ثنغ العكس خصها تفتاخانت نسيت إن شاء الله الأزميات كتعذا والله العظيم قال خذ تليفونات أم جار نقات وسما قالهم من وم نكسيث أقذاني تاتيت نهاي كمر زقومي دي كاع يزي حمد لايف ني زقومي دي نسني لا السفاح ويود يا خو شي يثماثنغ توقع الاتصالات يا ردي سن الروح ذا بعض ريفيين تروح ندير الهويه دور ديسن الروح قطع نريا الزي الملكه واني تاتيت تاد الحقيقه يا ثما سويثما تاني تاتيت الحقيقه نتصلك يا ويا نبقى نقاري فوق كل اعتبار ومن دي صفاح نطاس تو غادي نشاني مخون بارك يثماثنا ما بينهم مثنغ سعيد البارسا نكسي مخون بارني وكوا طاسنا يثماثنا الحمد لله ذي نذيري فيني حارين حقيقيين ما غادي نشانو مخون بار غادي اتصل زيو ماسا كيستيكس ما يمي نشين عذونا نسن من يعنى نسن وذا نغي نقن وتجيبو نشين ذا ياويا انا انقل عداوه اكا ياويا باع العلم نشين نهارا نتحوجا يا ياويا يا ثما سويثما تاريخ وذن غيار حمشة مرة نسمح قايث مثنغ تاريخ وذن غيار حمشة مرة نسمح ديار ريف النغ أرواح الجدود النغ يضحان خصي ذا من سن خماثة أتيري واتيري نشال مليح ذي المقابر نسنا يثما سويثما منايا وتجي قاغوم تقخوم ذا شال الأستاذيان يغذوينات ثطماث النغ يثما سويثما منايا وتجبور حيما نيغوم ثنش وتجبور حيما كاغد نيغوم منايا يثما حنو يا سويثما حنو أثماث ضحان خسر جدود النغسي ذا من اما انا خصها تكسي بنادم دير عقر الناس هذيك ذكور الناس هذه السن باللي الارض
ثم يعرف الطاهر باللي ثم المقاومين ثم وزم هذا سنسمح يا ثما سويثما مش كينا ثما ثنغ ومش قان اي ثما ثنغ عما صداكان ما راياك عن ثما ثنغينا قاني هني ملي خصا عن رياك عن زين نهار مزواره يا ثما حنو اسو ثما حنو ينذر عز العكس نشايف مثلا غينا رمي وياك يعني النظام واني تاتيت رمي وياك يعني يسفحني كونها مغانا نغذي عنينا نغذي الشعر وريفي كورة ما يعنينا نغمانا يخصن عتز يخصناني يخصناني فخرا يا يثما سويثما باللي يثما غيتجندي السجون الذل والعار وياك عنشا وسنغينا عما صداك عن ميمي ذايا ونمولاي محمد تزن ذيس النظام من الجدود النغ ثمانا اذا غي تزرنا نشنا يا ثما سويثما واش من قاغا يا ثما حنو نش من دايق قسنت العائلات ميمي العائلات ديال الامهات اللي حسن عاون قاد ميس مش اني غاتجينا قنت نهاري مسكينه ونسي مش حاسي قيم ديال العمر ثازو تسعدو والسني قيم نزيتو ذا نسى تسعد تزاك ميس تسعد كميس ولكن مع الاسف النظام هنا الاحزاب الدكاكين السياسيه يتحشن خل الامهات يتشن الوعود الظالمه نقارس وخاص تشرمشا قينا تدعي زي حمد جنة ديال الله في النص الناس نشين عماس وين قلتي قدينا الدكاكين السياسيه مش نسمى بوناصار قارمي سني الدكاكين السياسيه رمي تويسان من ديني ولا ثقة في المخزن والأنذال اللي زي مقدمة الرقص راهي ثما سويثما يخصو تحشداني تاتي بوخايا ويا ولا قابو والسوارخ محمد السادس نغ ولاد انتظن غير نقن رجلود النسين غير رجلود النغ لاني تحالفنا كل استعمار يخصو نتحشبو خايا ويا ثما سويثما نهارا يخص نكسر حاجز الخوف يخص نسيور خل الملكه واني تاتيت خاص نسيور نتحمل المسؤوليه انت كلشي ومي غنتحمل المسؤوليه من غتحمل غنشي دكان سياسي المسؤوليه من غتحمل غنشي نقدمني غير قايدني غير عسكري يوقش لي المسؤوليه يا ثما سويثما ويسكوار نقش لي النذر مقدمني دينا ماره وثني السكوان يسكوار يثم رقصار كلشي تهز الاوامر الرقصاره يا ثما سويثما مين غنلتزم ومين غنلتزم والسوار شادي محمد سته انت اللي تجند السبب كلشي منايا انت يا ثما سويثما ولهذا حان الوقت يا ثما سويثما ما راه شانو مخنبر نشن ذاك يا ثما نتصل على صعيد الاوروبي مره ما يمير حريقه واني تاتيت نهارا الطاسني ريفيين قد عن راياس زي ويحكم ثم ثواني تاتي قد عن راياس علاش صافي نشين كافه ولهذا يا ثما سويثما نشين نلقى واخا انا كنغذيتو ذري النغ نتقلي اتصالات ذن غير منوس نايثما ثنغ امنوس نعرف النغ نشي ان شاء الله ندور بقوه ولي تاتي تديج الوعد تشختي يعرف النغ تشختي الامهات النغ تشختي المختطف النواياك عنشا تشغ وادي جن الوعد ندور بقوه وما رايا ثما سويثما ما رايت قسان غاري النغ يخضحان جدود النغ انج الحزازات غثاه نهار غنغا من غير اثنجي من بعد نهار غنغي القضيه غنغيث مثلا غيتجا كندير حبوسات قاديني الامهات تعانات وغنغبر وقتي شان نغني ما راه غنغني شانو مخنبر اثنج من بعد يا ثما سويثما وتجيبو رخو نقاري فوق كل اعتبار هاد نخزا غيا ثما نغذ الامهات نسني تعدى بن الويلات ذي غنخزا نهار يا ثما سويثما ومين لقاه تيشغل وعدي يعرف ان غادي ندور ان شاء الله سجن القوه ما ميذو منيغ نشين لا كورونا لا شي الحاج وذا نغتاري غثا والا ذرموت مريا ربي العالمين هي والامانه نسغى يا ريت ذمانا اني ذا نغي زمان ذا نغي سبد ما ميقاق صور المجموعه نايث مثلا الجنود الخفاء نغ العسكر وان اقتضى الامر يا ثما سويثما واخا غنحسدو ذات النغ ما غنشي نحسن زي جدود النغني ما غنشي نحسن زي الدراري اللي جنخو دي السجون الظلول عارني وتوحك من 20 سناني ما غنشي نحسن زكيناني لا نشنو تجيبو حسن زكينا العكس إن ذا الشعر في النغ إن ذا التاج فوق رؤوسنا شاء من شاء من أبى يا ثما سويثما ثاني تاتي في الحقيقة خص زوز نتركوير شاء ولهذا إن شاء الله نساتا ماذا خنريكسي الوباء غيا باش نفغ إن شاء الله سيزن القوة ما يمي من ذا نغيارني القوة خمين زار الأمهات تعانات خمين زار المختطف وياكي عشاي محمد السادس
تاذي يعني غنياني القوه راه يثمس ويثما تاني تاتي تدفع حتى مقرانت تاني تاتي ومع العلم دينا الطاس نيوذان دينا الطاس طغوت رجان قناص قز فزافي نيخذ جلول نيخذ حمجيق نيخذ المختطف تنهار اذياك عادي سينيا لا اني ذي محنداويين ذي محنداويين اني وياك عن اني وتسنيان بولعاف الملكي اني وكين ميخف غتوسجنن ثاني تاتيت القضيه ينسنيت ماره يثمس ويثما اني الدراري اني وكين ميخف جو من قاغي العائلات المختطفين وبالاخص الامهات اقسم بالله العظيم ما نسمح ذي كيث ماثنغ ذي ثارواني نوم في الشعره في النغ وهذه سنسمح شا انت تارك انت الصغار نسني لا امهات قويات خميت غاد الجذ يجي الام خميت غاد الجناصير الزفزافي خميت غاد الجنابيله حمجيك خميت غاد الجلول خميت غاد الجوين ذوين نسني لا كنينت بالنسن باللي كنينت في مغارين تجهدنت نستتام الازمه يا ثاني تاتيت وخون 13 منايا ورانشي نحسب ما نختار ونوم رانشي نحسب ما نختار ونوم اي ماثن غي عزن نكنشين وذاك نسمح شاه ونسمح شادي ثار ونوم امو ما يميه ثار ونوم صفاق النانغ تو نعما تو وين تويري نهارا ثار وني نوم عرينا نخذي وذان عرينا نخدوارا تو غنغضب بخثي الطاوين نهار كسنا نغضب باني شو من قابل الشكر يثما غينا الابطال يتجن الشرف مكور عارفي نقارس اجي لهنا انت اجي لهنا انا نوري لك انا ما غاديش نسبك ماشي من الالفاظ ديالني حنا مربيين الريافه مربيين انا ما غاديش نسبك غادي نبلوك اليه اش من عاش الملك المدلول اش من عاش الملك المهم هي يثما من دوم غينيغ تسمى نشمين دايق قسنا الطاس الامهات نشسنغ الامهات ان شاء الله اتفو خاص انت تقطع شمانيا وشامين الني غيثما سويثما ستامغ ثابرة تتوضي المختطف ماذا شان يجنزي العائله نغذي ذوينات هذا سيمر فيديو يواني تاتيت هذا سيني الامهات النغ امهات المختطفين النغ باللي رانش نطاونهم رانش ذميتهم رانش ما ريري فيني جندي حارين يوم نس الدراريه ما رانش نطاونهم وكنيو واد جنبو حذوم واني تاتي توارثيني خاص تحمل المسؤوليه ولهذا يا يثما سويثما وتجمع ميخهم غاك الدار ماشي على الصبغ شقس انت العائله ثني الامهات يا يثما سويثما اما الدراري غادا خير اني ذيار يزن اني مقدين اني السنين من تقن اني ومن سمانايا ما مرمي تغندي برا ني توعور نخل المساله يا ثاني تاتيت ومني غيث ما سويثما وتديني غوتي تعاوذ نش من دي عجبان ايث مثلا غوي عاكي عن شاه شي عماس اناك عماس اناك اللي يا ربي العالمين سبحانه وتعالى يخلق نثماثه يخلق نشين ومي غناكع اناك عن الشين العبد اناك علم الفساد عماس يثما سويثما عماس اناك عن الشين منايا شو من قار الاساويسه يوذانا كره ما تمانينا نغانا نغذي في الطاوان وش من قار ما رانيش شي مخوم بارك ريفيا حان الوقت نستعسم مخوم بارني غفا ما غارينش الايديولوجيا ينو احتار مايا شك ما غاشيش الايديولوجيا نغنيت اش احترمغ رغما عني بزز خافاش احترمغ ذي الظرفيه يا ثاني تاتيت بزز خافاش احترمغ بزز خافي ذي بزز خاشا ذي تحترمغ ذي النيات مثلا توغتصبن ذي الامهات ذي المعاناه ذي يعرف نغيترو ذي ثماث نغفضحان الجذوذ ولهذا يا يثما حنو اسو يثما حنو ما رقا يعرف نقا يعز خانغ انجي مخنبر غبارة انجي من غين غبارة نهار هو ذا نغمين غيخصانا يا ويا نحر من خسارة يا ويا نحر من خسارة يا ويا نهار نتحوج يا ويا شو من قاب نشبع ذا شخصيا قاب زي المباراة واني تاتيت مريدين نشاني جنيك سيزيسو الموقف استاغ المسامحة هاكا تتاغز المسامحة امي شكيغاكو مثلا سعيد وني ذوما ما ذي ثماثنغ نجزي المنبار يا ثما سويثما انا قفوس ما راذي النيشان يجنيك الزيت الموقف تتعغس المسامحه قاغس سامحه يوم يعرفي سامحه يا وش ما تعرفشت قاذيني يا ثما نهار ذي الحبس قاذيني الامهات تعانات قاذيني يعرف نغي تعانى
ولهذا يا ثما سويثما نشقا غزي المنبارة واني تاتيت مرة مريضي نيشان الجن كيس شون الغلط نغذي نيشان حاجت شون مخنبر تتاغس المسامحة مش ما يعني بنادم مش ما يعني مش ميكا مش ما تسمى تتاغس المسامحة مراكيخ شون غلط مراكيخ كيش شون فالتا نهار نتحوج يا ويا انكفوس كوايا ويا باش ان شاء الله خمي غيعذو الفيروس واني تاتيت انمون يا ثما حنو انمون صافي كافة زمانية كافة زمانية يا ثما سويثما وش من قاق شعجبير حارة الطاس رامي مصروح الطاس نايث مثلا اتصل داك يا ويا من بينهم مثلا سعيد البارسا ديجي نفرح طم قرانت مش العكس خمي غازا غايث مثلا تمونن ما راه غاس ندير نيشانو مخنبر مونن نهار الجن الحساسيات اللي غادفع تحت رمغ هاديك صغورين وهذا ستوشغ هاديك صغورين وهذا ستوشغ يا ثما سويثما اقسم بالله العلي العظيم شو من قاق ونخزا شقل قوي لقيت تكوع ذي الملك لقيت انتقم ذي مرة من يتجن ضد النظام الفاسد مرة من يتجن ضد الفساد يا ثما سويثما يتغيم هذو مثمغ راح تقني تكوان ذي العائلات اني تكوان ذي قيثماس واخا لهذا يا ثما سويثما واخا هذه نتمنى ياسن الدور نغايثمات سن انسمو القوى النغ انسمو نفوس فوس النغ الدور ان شاء الله اواني الفيروس مش ذوم قاغيه ثما سويثما وتحيي غزيل المنبارة مار ريايث مثلا غير تقنتي زمار حيي مار ريايث مثلا نهار ريايث ما سويث ما اقسم بالله العظيم كتعزي 30 مكالمه من ديني يوذان قانا شخصا كسيم خنبار صافي شفايا نغزي مانايا 30 يوذان يايث ما سويث ما كتعزي 30 نايث مثلا قانا صافي ثم كريم رخونش نقضع راياس نشمع العلم مرمي قضع غراياس يايث ما سويث ما زين النظام محمد ستا مش مرمي زيس قضع غراياس وتجبار نهاره نقارش ودي ثم كريم نشي نهار الملكه واني تيتيت نقضع الزيس رايس الحمد لله راه متفاقنا يثماث غاينا الحمد لله راه ميس النهار باللي الملكه واني تيتيت انت ذنغي نقن انت ذنغي انت السبب كل شيء يثما سويثما ولهذا من قاق نهار فاحق روغ كل شيء كيخ يثما سويثما فاحق ميمي فاحق رمي يثماث وياكي عنشا ميمي فاحق رمي ميمي فاحق رمي ايثماث نغتصل داك ياويا نكس الحزازات نكس ديني مخون باريتو غادي ني جارنا روغ نهارا ميمي روغ ميمي عرفي زير بدا انت محقور يا ثما سويثما زير بدا نشي نقنان زير بدا روغ ميمي ذني الامهات مساكينات زير بدا نهاي كمر تراجانت يا ربي دي فغمي يا ربي خافي ديال فمي يا ربي انسل شام خاضه سبحان ولهذا نهار روغ فاحق كلشي كيخ ولكن تاني نسى تما نجمع منايا نجمع خفنا قنشي نسيمات نخثو قاعدين غيج الجريمه يثما سويثما اقل والدين نغي جاري ضد النظام الجدود والدتي تذا غي حكم نخو وتجيبوا ذي الجريمه نشي نهار نتواه الجار زيت ماثر نغي يثما سويثما هذه الجريمه تم قرنت عارفي مشتت ذي العالم يكمر انت مشتت ذي اوروبا ذي امريكان ذي انحاء العالم يكمر مشتينا يا ثما سويثما عاد نشينا كارم من غاكايا ويا وانت توشي مغربيين يتجند الاحرار يا ثما حنو هذه نايثما غير مغربيين الاحرار او تجي السوار ثعرت واش السيني القاوين ثين انت لا اني تغيمن دايث ماثنغ اني دايث ماثنغ ولهذا يا ثما حنو ولهذا من قاق نهار روغ فاحق كلشي كيغ دايس ولكن تاني يا ثما سويثما ولكن تاني ان شاء الله ندور بقوه منايا ذا الواجب خانق ايثما سويثما تقاذي كني وطاس إيريد دايون مولاي محمد إيريد ديايزن إيريد تمغارين فكاد ديال الأمهات اللي نهارا مش غاتفد مسكينة وتما إما تنغزو ليخا أزريد عايز حمد عاد الجنة إناش قد الفراش مسكينة مش غاثير يماس نجلول يماس وحمجيق نسحس منايا مالا السنا غير نسحس زمانايا انسحس غاوني وغاتجول ايثما سويثما قادر كني وطاس عاش الريف ولا عاش من خانه عاش الشعب ولا عاش من خانه تسمى من دوم غاني غايثما سويثما امر قينا ذي من يوصل ان شاء الله مش داو مني الفيروس يا خمي غيبد
هاد الذور ان شاء الله سجن ربونيات ذي شتن ذي القوه ذي شتن انكس الحزازات اثنتنش غطاف نستم العائلات المختطفين نقارسن قرنشين داروانوم ايثما سويثما الصمود ثم الصمود ثم الصمود من اجل ايثما ثنغني ويعكي عن اني ايثما سويثما ذي المفخرين الشين اني دراري معليك خصنا هذا نغزنزن هاد الزنزنه عرف النغ إيري الزنزنت ولك تاني لا والزنزن شاه شالي هذا يا ثما سويثما ايثما ثنغني الجندير حبس وذي سنسمح ولولا على حساب حياتنا ستمغ ثبرت توضي العائلات باللي قنشين مار الطاوانوم امو غنقمت بالداكيوم امو تسمى ونيتاتي تفرض خان ذي الواجب ذمانا يا غاري ذو من غاية ما سويثما كلشي تخزام ذايس مش اني خو عاد تجينا مرذي شاني مخنبار ستمغ اثن تكسم اتقماري فوق كل اعتبار اتفكام ذقو نحبوس الني ايوا يعكي عن من اجلك من اجلي ومن اجل الريفيون اكملين تحياتي يا ثما سويثما قادي كني وطاس تشكارخ كنيو كنيو حفظ الله تعالى يا ثما سويثما.